السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ معكم هانيه، دايرة مع الصحه، كلشي بخير. المهم غنوريكم الطريقة ديال الصليح. المهم غتشدوا كاس فيه الماء، كديروا البياسه بحال هكا، خصها ضروري يكون فيها الماء. صافي كتشدوا المصلوح ديالكم كيكون سخون بحال هكا، بسم الله. وديما كتمشيو اتجاه واحد بحال هكا، ماشي كتمشيو بحال هكا وديروا بحال هكا، لا هكا. ضروري كديروا فيها الماء في الطرزه باش تساعدكم. شتي ديك الماء راه كتعطي الماء، هنا خصهم غير نتمنى البنات تكونوا استفدتوا. هكا كتكون. المهم كتنشفها نشفها مزيان ونرجع معكم. هكا كتكون البياسه ديالنا بعد ما صلحناها. المهم راه كتجي ديك الماء. كنتمنى البنات تكونوا استفدتوا. السلام عليكم ورحمة الله.